يا شيخ خلي بالك على مطلعة نجوم السما عن بوق زين تدلها. ويا شعر خبر هالطيور كلها، ضل النسر لا تظهر من محل. يا شعر خبر هالطيور وكلها، نضل النسر لا تظهر من محلها. ولولا الدنيا صارت عقد عاحلها، ونزلت عمنبرنا المشاكل كلها. وحمدان وحمدان خبر هالنسور كلها. نعم الو. وحمدان خبر هالطيور كلها، نطل النسر لا تظهر من محلها. ولولا الدنيا صارت عقد عاحلها، ونزلت عمنبرنا المشاكل كلها. نادي يا حلال المشاكل بو علي بحل عقدك رحمك يا بحلها. عيدة عيدة. افرح عيدها وحل القوافي حلها. راح عيدها وحل القوافي حلها. نجوم السما عن فوق زين تدلها. وحمدان قادر للشمس توصل لها، وما بتقدر سيوفك عزين تسلها. ولولا الدنيا صارت عقد عاحلها، ونزلت عمنبرنا المشاكل كلها. نادي يا حلال المشاكل بو علي يا تحلها يا تحلها. ربي الطليع، ربي الطليع بسلطتي مسهرة، ما بتلمس إلا بنسم معطرة. وأي عقد حليتها يا هل ترى، حاجي خلط على الناس حاجي بهورة. يا عقد حليتها يا هل ترى، حاجي خلط على الناس حاجي بهورة. كل ما أنا جبتك عحفل منورة، وعلى البيت رديتك عزيمة مكسرة. لك عقدتك رفضك ما فيك تحلها، تقول قومي ساعديني يا مرة. لو ما حنيني، لو ما حنيني للمواهب محبرة، ما شفت ريشة شاعري محبرة. ركب الطليع المثل وردي، ركب الطليع بذو قب مزهرة، ما بتلمس إلا بنسمة معطرة. هيا عقد حليتها يا هالضرة، حاجي خلط عنا حاجي. كل ما أنا جبتك بحفل منورة، وعلى البيت رديتك عزيمة مكسرة. وعندي ذكرى فضاك ما فيك تحل، تقول قومي ساعديني يا مرة. تقولي قومي. بتنحرق. ايوه. كرافات عنقت ايد مرتي بتنحرق، انحلت بعد ما الورد ع صدري انغرق. ومش بس عند الزين هالدرس اندرس، عاكل بيدر هالحبوب بتندرس. عنتر ما كان له لا جواري ولا حرس، ينده لي عبلة كل من دق الجرس. حضر علوته وبالقتال الحرب وبدل كراف السد وجاب الفرس. لك رح عيدها والبلبل مصاب وخاف، ويكون عاشعري ونبوغي ما مرض. بكرافات عنق بعيد مرتي بتنحرس، انحلت بعد ما الورد ع صدري انغرس. ومش بس عند الزين هالدرس اندرس، عاكل بيدر هالحبوب بتندرس. عبلة عنتر ما كان له لا جواري ولا حرس، ينده لعبلة كل من دق الجرس. تحضر علوته وبالقتال الحرب بدل كراب السلب وجاب الفرس. عبلة، عبلة الأصيلي. نعم. عبلة الأصيلي كانت بعصر القديم بلجام الفرس تعطي لفارسها العظيم. ايوه. عبلة العظيم، لكن ثيابك انت ما بتقدر تقيم، من هيك يا غنوش كسرت الحريم. لكن ثيابك انت ما بتقدر تقيم، تقصير من هيك يا غنوش كسرت الحريم. تقصير وحدي تجيب لك الطقم الفخيم، وحدي تجيب لك محرمي وعطر نسيم، وحدي تغني الزين تيعمل زعيم، وحدي تزكي عنك وتعطي اليتيم، وحدي طول اليوم ساكن بو علي يما بعدوا الاسعاف يا جيبوا الحكيم. الله يا أولادي، الله يا حلوين. شيخ الجبل، شيخ الجبل بحس بالصوت الرخيم ومتلوع مني شيخ للشعر الفني، للشعر السليم. شيخ الجبل بحس بخفق الصميم ومثله حسبني شيخ للشعر الفخيم. معلوم. شيخ الجبل بيحس بخفق الصميم ومثله حسبني شيخ للشعر الفخيم. وعبلة الأصيلي كانت بعصر القديم الجان الفرس تعطي لفارسها العظيم، لكن انت ما بتقدر ثيابك تقيم، من هيك يا غنوش كسرت الحريم. وحدي تغني السيد فيعني الزعيم، وحدي تزكي عنك وتعطي اليتيم، وحدي تقول اليوم صاخن ابو علي يما ابعثوا الاسعاف يا جيبوا الحكيم. ايوه. هلا صرت حمدان يا كلام اكتبي. علي عيني. هلا صرت حمدان يا كلام اكتبي، وحط الحكم بين القلم والمكتب. يا مكتبي. الاسعاف والدكتور عنهم مش غبي، الجهل خلقه للصبي وللصبي. معلوم. مذهبي، لك بمطلع شبابي كنت شمس مذهبي، من الارض تلبس عباية مقصبي. وعاصرتي طل الصبايا من الخبي بالترغلي والزلغطة والحوربي. الست اللي اخذتني بشبابي معذبي، كنت العطر كانت ورد المسكبي، واللي بتحملني عضعفي والكبار بتنعد رحمي مرت ايوب النبي. لك شيخ الجبل عال القدر والمرتبة ومنه، وانا عال الشعر والموهبة. شيخ الجبل عال القدر والمرتبة ومثله انا عال الشعر والموهبة. هلا غلط حمدان يا اقلام اكتبي، وحط الحكم بين القلم والمكتبي. الدكتور والاسعاف عنهم مش غبي، مش للكهل، للكهل خلقوا للصبي. بمطلع شبابي كنت شمس مذهبي، من الارض تلبس عباية معصبي، وعاصر خطيط الصبايا من الخبيب الترغلي والزلغطة والحوربي. الست اللي اخذتني بشبابي مهذبي، كنت العطر كانت ورد بالمسكبي، واللي بتحملني عضعفي والكبار رحمي بلد ايوب النبي. حمدان حمدان ما بيغلط، لك حمدان ما بيغلط بفلسفة العبر والمجد إلا عطريقي ما عبر. ومظبوط يلي بتحملك يا معتبر بتنعد رحمي وظهرها الخاطر جبر. وأيوب نام الظهر مطرح ما انقبر قلبه صبر يا زاين قلبك شو صبر. كنت المساء كنت المساء انطلقتها والله جبر، عند الصباح بفرحتك يسمع خبر. كنت المساء انطلقتها والله جبر، عند الصباح بفرحتك نسمع خبر. حملوك زوجاتك عجهلك بالصغر، وحملوك لما كبرت صوب المختبر، ولك كلك تعب من اولك لاخرك، لا بالصغر ريحتن ولا بالكبر. يعود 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 بعده زهر حبي ما نكر، يعود بعده زهر حبي ما نكر، ولا مطلع تلاشى ولا جمري فتر. يا عين يا شادي يا عين. لحنك ما بدي بصمت عودك ينستر، عليك بالريش وعلي بالوتر. حمدان حمدان ما بيغلط بفلسفة العبر والمجد إلا عطريقه ما عبر. وأيوب وأيوب نام الظهر مطرح ما انقبر، قلبه صبر يا زعيم قلبك ما صبر. كنت المسا انطلقتها والله جبر، عند الصباح بفرحتك نسمع خبر. حملوك زوجاتك عجهلك. مملوك لما كبرت صوب المختبر، كلك تعب من أولك لآخرك، لا بالصبر يحصل لا بالجبر لا لك لا حرمتي نعجي ولا زين شعيبتي، لا حرمتي نعجي ولا زين شعيبتي، بحاجة كرامة ابو علي تعمل خطيب. حبيبي يا ابو علي بالعكس، مرتي شريكة عيشتي بنوح ورحيب، مش الشمس تشرق والمساء عني تغيب. مرتي شريكة عيشتي بضحك ونحيب، مش الشمس تشرق والمساء عني تغيب. وشغلتي وحدي انا اخذ وجيب، وهي شغلها تغسل جسدها بالحليب. مش شغلتي وحدي انا اخذ وجيب، وهي شغلها تغسل جسدها بالحليب بالحليب. مريم العذراء انت دينا الحبيب، هزت النخلي وقصت الغصن الرطيب، والراهبات القلب من الله قريب، بالشغل بالديرين في الهم نصيب، الدير العبادي للركوع وللصلاة، وبيعالجوا العاشق لك الدير الصغير. رأيتها الله الله فرق بعصر الشعر في وعالم خرس بلسان العندلي. لا حرمتي نعجي ولا زين شعيبتي، حاجب كرامة ابو علي تعمل خطيب. مرتي شريكة عيش الضحك ورحيب، يا عيني الشمس تشرق والمساء عني تغيب، مش شغلتي وحدي انا اخذ وجيب، وهي قاعدة تغسل شعيها بالحليب. لك مريم العذراء انت دينا الحبيب، هزت النخل وقطرة الغصن لطيف، والراهبات القلب الله قريب، بالشغل بالديرين في الهم نصيب، الدير العبادي للركوع والصلاة، وبيعالجوا عاشق لك الدير الصليب. لك جاوبتني وضحكت عليك الفلسفة. الرجال للشغل، المرأة للعاطفة. جاوبتني وبكيت عليك الفلسفة. الرجال للشغل، المرأة للعاطفة. يا دير يا دير يا مناس بعلاجك شفي، والراهبي ما تركت الدير الوفي. كيف بده زين ام المرهفي تترك ولدها وبالوظيفة تكتفي، وعند الغياب يصيح طفل الماغفي. دخلك يا امي ليش طيفك مالفي، مش بس باب البيت من جوعه هفي، والورد عتم والبنفسج منطفي. تركتي ولادك لا فطور ولا عشا، وبعدك ما جيتي من الشغل يا موظفي. ذكرتني وضحكت علي بالفلسفة الرجال للشغل المرأة العاطفي. يا داير يا مناس بعلاجك شفي والراهبي ما تركت الدير الوفي. كيف بدو زين ام المرهفي تترك ولدها وبالوظيفة تكتفي. وعند الغياب يصيح طفل الماغفي دخلك يا امي ليش طيفك مالفي. مش بس ذات البيت من جوع وخفي والورد عتم والبنفسج منطفي. تركتي ولادك لا فطور ولا عشاء وبعدك ما جيت من الشغل يا موظفي. بعدك ما جيت من الشغل يا موظفي. بعدك ما جيت من الشغل يا موظفي. لك الحرمي مع الرجال عين قبال عين. الله جمعهم شخص واحد مش اثنين. الحرمي مع الرجال عين قبال عين. الله جمعهم شخص واحد مش اثنين. عندك شهادة طب مع شهادتين وبالمحكمة بتحكي عقدك مرتين. حتى من النسوان عنا نايبين يمكن يجي منهم وزير ورئيسين. هالعصر ما في ست مكتوب اليدين تغسل وتطبخ تشتري الخزادين وتحط مرتك خاتمي مع خاتمي وتعدهم بالبيت في الدقيقتين. مع الرجال عين قبال عين. الله جمعهم شخص واحد مش اثنين. بهالغاب عندك شهادة طب مع شهادتين وبالمحكمة بتحكي عقدك مرتين. هلا من النسوان عنا نايبين ويمكن يجي منهم الوزير ورئيسين. بهالعصر ما في ست مكتوب اليدين. هذيك كانت تاخذ الصوتين. ايوه عليك. هلا من النسوان عنا نايبين يمكن يجي منهم وزير ورئيسين. بهالعصر ما في ست مكتوب اليدين تطبخ وتغسل تشتري الخبزتين وتحط مرتك خاتمي مع خاتمي بتعدهم بالبيت سرتين. بتعدهم بالبيت. وفلت أكبادها ودخلت لتحرم خادمي أعيادها. هيدي غريبة ومش حلو استعبادها. اللي بتحل مطرح زوجتك بجهادها إلها فضل مثل الشجر عمادها. ومرتك ومرتي وكل مرة بعنادها لولا بتعمل حاكمي ببلادها لتفكر بتنجح بترباية وطن تبيتها تنجح بمرمى أولادها. مرتك ومرتي وكل مرة بجهادها لولا بتعمل حاكمي لولا بتعمل حالك بتلاشي، بتصير تعرف كيف بتربي الوطن من بعد ما بنجح بمرة ولا. مربى الطفل لا تشتكي ولا تشتكي. مربى الطفل لا تشتكي ولا تشتكي، ولا انت تمشي وبالولاد مشككي. مربى الطفل لا تشتكي ولا تشتكي، ولا انت تمشي وبالولاد مشككي. بهالعصر في روضة وحضاني يا زكي، ومعلم الطفل البريء ممسكي. لك زنجرك ربة شعب خالط معركي، وزند الحديدي عن التسجر ما تكي، زنوب يستشهد ملكها وما بكي، جبل العنود اللي الدهر عدل وحكي، صانت ولدها ومملكة رجالها، وجدع بين التربية والمملكة. حمدان تركيب الجمل مش مضحكي، بدها رشيد العصر بدها برمجي. طيب طيب ابو علي. مربى الطفل لا تشتشي ولا تكتكي، ولا انت تمشي وبالولاد مشكشكي. بهالعصر في روضة وحضاني يا زكي، ومعلم الطفل البريء ممسكي. جندرك ربة شعب خاضت معركة، وزنت الحديدي عن التدشر ما تكي، وزنوب يستشهد مركها وما بكي، جبن العنوس اللي الدهر عنه حكي، صانت ولدها ومملكة رجالها. جمعت بين التربية والمملكة، جمعت. خليك لبناني، خليك لبناني بأهلك معتني، شو بدك تتشر انت مش لندني. لك خليك لبناني بأهلك معتني، شو بدك تتشر انت مش لندني. بمريم العذراء بفاطمة الزهراء اغتني، أشرف مربيات خلقوا بالدني، الستنا عسى ام الدرار المؤمني، ربي أسدنا المجد سوري الستنا عسى ام الدرار المؤمني، ربي أسدنا المجد سوريا. والست نسب ما وصفوها بموطني، امه لفخر الدين فخر الاسمني، وزنوبيا مظبوط بالقصر الغني، جمعت ما بين التربية والسلطنة، لكن تتبقى ام هيك وتاجها كانت على سرير الطفولة تنحني. يا عود يا عود أوتارك بروحي مدوزني، اتنهدات ع أوتار قلبي ملحني. لك نعتني، شو بدك تفشر انت مش لندني. بمريم العذراء وفاطمة الزهراء اغتني، اشرف مربيات خلقوا بالدني، ستنا عيسى ام الدرار المؤمني، ربة اسدنا المجد سوريا بني. والست نسب ما وصفوها بموطني، امه لفخر الدين فخر القلبي، وزنوبيا مظبوط بالقصر الغني، جمعتنا بين التربية والسلطنة، لكن تظلت ام هيك وتاجا كانت على سرير الطفولة تنحني، كانت على يا ابني اللي انحنى لك تاج ملكي، انت ملك خلقت والبنك بنكي. يا ابني اللي انحنى لك تاج ملكي، انت ملك خلقت والبنك بنكي، وانا بعطف المخلف على الخلايف غمرتك والغمر على الغمر ملكي. يا ابن اللي انحنى لك تاج ملكي، انت ملك خلقت والبنك بنكي، وانا بعطف المخلف على الخلايف غمرتك والغمر على الغمر ملكي. ابو علي الله. أنا عامل لأجلك طير زايف عنومك، قول جفنك شو بيشكي، وببوسة أمك بحمر الشفايف انطبع مبسمك محبس وشبكي. جمعتك بالزرايف والطرايف تنقل فيك من ضحكي لضحكي، وعمرك نص عمري كنت ضايف، وقلت ما بحرمك من كل تركي. يا حمدان الدنيا نزعة ومصايب، وغناني يوم رقصة ويوم تبكي، إذا ما في مصاري ورزق طايف ما في بين الرجل والست شركي. يا حمدان الدنيا نزعة ومصايب، وغناني يوم رقصة ويوم دبكي، وإذا ما في مصاري ورزق طايف ما في بين المرأة، ما في بين الرجل والست شركي. عست موظفي لا تكون خايف، عست موظفي لا تكون خايف، الولدها هون مسبح هون بركي، هون مشبك وهون قطايف، هون سطل نيد وهون كعكي. بس للاسف امهات بلا وظايف، الصبح عرقة فقر والظهر عرقي، ورجل يدفع اجار البيت خايف، وشلاعي طفل يصرخ طفل يبكي. انا ما بحتقر فقر الطوايف، اذا بحكي على فقر العقل بحكي. اللي اطفال اصناف شايف، نص عشحادي ونص سرقه ونصف على الدرب بياعين عدل. ست موظفي لا تكون خايف. يا حمدان الدنيا نزهة ومصايب، وغناني يوم رقصة ويوم تبكي. إذا ما في مصاري ورزق خايف، ما في بين المرأة، ما فيش بين الرجل والست. شركي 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 على ست موظفة، لا تكون خايف ورقها هون مسح، هون بركي، هون مشقق، وهون قطايف، هون سطل نيل، وهون كعكي. للأسف ع أمهات بلا وظايف، الصبح عرق الظهر والظهر عرق، ورجل يدفع أجار البيت خايف من جلاعي. طفل يبكي أنا ما بحكي فقر السوايف، إذا بحكي ع فقر العقل بحكي بأطفال ثلاث أصناف شايف، بأطفال ثلاث أصناف شايف، تلتن تلت تلتن عشحادي، وتلت سرقة وتلت عالضرب بياعين عيني. الله. طيب. أمي أمي الورد من جرحه نسفها، أمي الورد من جرحه نسفها، وبكي غيابها لما صرفها. أمي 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 الورد من جرحه نزفها، وعتمه لحن إنساني عزفها، وظرفها من العطر دمعة نديم، وبكي عغيابها لما ظرفها. حياة الناس، حياة الناس مش بركة مي ولا كعكة طيبة جوعك خطفها. الما بيتعب على راده السخي ما بيأسف عليها لو صرفها. حياة الناس، حياة الناس مش بركة مي ولا كعكة طيبة جوعك خطفها. الما بيتعب على راده السخي ما بيأسف عليها لو صرفها. وطوايفنا اللي فوق الطائفية 15 سنة المدفع قصفها، بقيت مثل ما هي قوية وعن درب الكرامة ما حرفها. وطوايفنا اللي فوق الطائفية 15 سنة المدفع قصفها، وبقيت مثل ما هي قوية وعن خط العروبي ما حرفها. وأرض لوس أنجلوس، وأرض لوس أنجلوس مهد الأزية بجمعة حرب بقيت من أسفها، وشهر لو ضلت الحرب الشقية اجت ركتار دولتها جرفها. أرض لوس أنجلوس مهد الأزية بجمعة حرب جنت من أسفها، وشهر لو ضلت الحرب الشقية اجت ركتار دولتها جرفها. وتعوا نسأل، وتعوا نسأل أوروبا الأجنبية مين هو بالحضارة اللي وصفها. يوم البطلت أم الأبية الأدب من كل صفحاته حذفها، بدل ما تضل. عاطفية، ومربى ام تعتز بخلفها مرض صارت وعلي عالمية، ارتعت منها الزمان اللي اكتشفها وقتل ومخدرات جهنمية، وصبية أصبح الشارع هدفها، وإجا إذا مش عاجبه خي الصبية بيجي البوليس تا يحمي غرفها، وبدل ما طفلها تعده هدية من عند الإله اللي نصفها، الطفل عندهم بقلك مين بيي، وإذا بيشوف أمه ما عرفها. طيب طيب تعالوا نسأل أوروبا الأجنبية مين وبالحضارة اللي وصفها، يوم البطلت أم الأبية الأدب من كل صفحاته وحذفها، بدل ما تكون مهدي عاطفية ومربى أم تعتز بخلفها مرض صارت وعلي عالمية، ارتعب منها الزمان اللي اكتشفها، وقتل ومخدرات جهنمية، وصبية أصبح الشارع هدفها، وإذا مش عاجبه خي الصبية بيجي البوليس ليحمي غرفها، وبدل ما طفلها تعدوه هدية من عند الإله اللي نصفها، الطفل عندهم بقلك مين بكي، وإذا بيشوف أمه ما عرفها. وبعدك عم تعيرنا يا خيي بالشحاد اللي انت عارف طرفها، وبعدك عم تعيرنا يا خيي بالشحاد اللي انت عارف طرفها. الهوى بيشحت من الورد الطري، مرة شمها ومرة قطفها، وفقير المشتهي اللقم الهني ونفسه للحلو زايد شغفها. انسرق هالبرجوازية الغنية لا عيبي ولا غلطة بطرفها، وإذا منبيع علكي مش خطية شغلة كتير حلوة نحترفها. اتأكد بالحياة العائلية بياعة العلكي من بلادك بتسوى قارة باعت شرفها. أمي الورد من جرحه نزفها وبدمه لحن إنساني عزفها وصرفها من العصر دمعة ندي وبكي عغيابها لما الله الله حياة الناس مش تركة. المي، ولكاك طيبي جوعك خطفها. الما بيتعب بليرات السقي ما بيأسف عليها لو صرفها. وطوايفنا اللي فوق الطائفي 15 سنة المدفع قصفها، وبقيت مثل ما هي قوية عن خط العروبة ما عرفها. أرض لوس أنجلوس مهد الأسية بجمعة حرب جنة من أسفها، وشهر لو ضل الحرب الشقي شتركتار دولتها جرفها. وقعوا نسأل أوروبا الأجنبي مين الحضارة اللي وصفها. يوم بطلت أم الأبي الأدب من كل صفحاته حذفها، مثل وصل نهدي عاطفي ومرضى بخلفها مرض صارت والي عالمي يرضى بجسم الزمان اللي اكتشفها. وبدل ما طفلها تهدي من عند الاله اللي نصفها، الطفل عندهم بيقول لك مين بي، واذا بيشوف امه ما عرفها. وبعدك عم تعيرنا يا خيي بالشحاد اللي انت عارف حرفها. الهوى بيشحد من الورد الطري، مرة شمها ومرة قطفها. وإذا من بيع الكي مش خطيكي شغلة كتير حلوة محترفها. تأكد بالحياة العائلية بياعة العلكي من بلادك بتسوى قارة باعت شرفها.